يا إلهي، أتيتك اليوم صارخاً: أعطني القوة والشجاعة كي أنظر إلى صفحات عمري بدون خجل أو وجل. تعال معي كي أستعرض أيامي بنهاراتها ولياليها وساعاتها ولحظاتها، فلا أترك شاردة أو واردة إلا وأرميها أمام ناظريك. حاولت أن أقبض على شيء من هذه الحياة، وها أنا ذا أنظر إلى يداي فارغتان. ألا تملأ قلبي؟ وأنا في طريقي بمشواري قد لا يعود لي أن أحدد عمره إن في الزمان أو في المكان، على الرغم من استنفار قواي كلها. وهذا ما يلفتني إلى حقيقة كبيرة، هي إن اتكالي على ذاتي وثقتي بنفسي وإن كانتا حتميتين، هذا لا يعني أنني أرى ما هو أبعد من الطريق وما فوقه وما يحيط به. أستلهم خبراتي، أجدد اندفاعي، لكني أعلم متأكداً أنها ليست بكافية ولا هي بوافية كي أحقق ذاتي. على الطريق أشرع قلبي على الكون ومن فيه وما فيه. على الطريق لا يمكنني أن أضيع دقيقة واحدة كي أرد على الاستفزازات والحساسيات والتداولات. على الطريق أنا سائر، لا يسعني أن أتوقف لئلا يسبقني الزمن. انصت إلى دقات قلبك فتتعلم الصبر. لا تستعجل حصول الآتي، ولا تتسرع لئلا تندم. إن دقات قلبك لا تتوقف أبداً، وإذا توقفت ولو للحظة تتوقف معها الحياة وتتقطع. القلب الصابر على دقات قلبه يحافظ على نبض الحياة وحركة الدفاع والقدرة على السير والتنقل. إن دقات القلب تعدنا للتواصل في الحياة، بدونها يفاجئنا الصمت الكامل والمطبق إلى ما لا نهاية. لتكن برامجنا واهتماماتنا على نمط دقات قلوبنا، متزنة، متواصلة، هادئة، فعالة، تعمل للبقاء على قيد الحياة. الحياة هي الهدف، فلا أغلى من الحياة ولا أثمن منها. المغامرات المحسومة النتائج مسبقاً هي كفر بالحياة. حافظ على دقات قلبك، تمتع بالحياة. عندما ينتابك الشعور بأنك وحيد فلا تقلق، لا تحزن، لا تيأس، بل اعتبر ذاتك كالشمس والقمر والريح، لأنك كذلك إذا أتحت لنفسك أن تتأكد وتؤمن بأنك مع الله وأن الله معك. وجه أنظارك نحو السماء، لأن الأرض ومن وما عليها تشدك إلى التراب. الصداقة هي كالحياة، لا يغامر بها، لا يقامر بها، لا تحتمل الخيانة ولا الإهمال. الصداقة لا تمل الانتظار، تعبر، تغفر، تتخطى، تسقط التحدي من حساباتها وترفض كل زغل وشك وبشاية. تجعل لذاتها حصناً منيعاً بوجه المغردين والنمامين والحسودين وضعاف النفوس.
الصداقة دفء في البرد القارس، نسيم في القيظ الحارق، نور في الظلام، وإشراقة قبيل الغروب. إنها كالحياة لا تموت بل تنمو، تكبر، تتعقل. الصداقة هي في جوهر الوجود. قالوا حياتنا قصيرة، حياتنا شقية، حياتنا دخان، شمعة مطفأة. ورددوا أننا رماد، أننا ضباب، أننا شرارة، أننا ظلال. حبنا ذبول، دربنا وحول، أحمالنا ثقيلة، وكلنا ذنوب. وسمعت صدى الوديان يحمل ويردد ترنح الأجراس في قباب سكرى، بفرحة الأعراس، بفرحة نشوانة تبشر الإنسان بما بعد الوجود، بالخلود، بحياة هنيئة أسرارها خفية، تصفق للخلاص، للسلام، للرجاء، للزهد، للحب والعطاء. فقلت أنا مع هؤلاء مدى الدهر، وقالوا ما قالوا، وقلت أنا للرجاء. وأنا أطل على شاطئ الغياب، أعطني يا إلهي أمل الوقفة على مطل الإشراق. وأنا أحمل في ذاتي آخر لهبة شمعة الوجود، أعطني أن أستنير كفاية بنور وجهك. يا إلهي، ارتجافاتي كلها مع محبتك لي تغدو عزماً ومقدرة وقوة. أنا لا أخاف نهاية الطريق، لأنها بداية الحقيقة، حقيقتنا معك في الخلاص الذي أردته لنا. وأنا أطل على شاطئ الغياب، كن إشراقة الصباح الدائم، لأني أصبحت على مقربة من اللقاء معك وجهاً لوجه. حياتي يا إلهي يملأها الضعف بدونك، حياتي يا إلهي تملأها الظلمة بدونك، حياتي يا إلهي كومة يأس قاس بدونك، حياتي يا إلهي تعب، وهن، جراح، وجع بدونك، حياتي يا إلهي تمر أيامها سريعة بدونك. ومعك تحلو الشيخوخة، معك تزهر الطفولة، معك ترقص الدنيا، تتبدد الظلمات، يشرق النور دافئا في قلبي، معك يطل الأمل، يذوب التعب، تشفى الجراح. معك دعني أعيش معك. رأيتك على الشط المقابل، كيف أعبر إليك؟ شراعي مزقته الرياح، ومجازيف مركبي أتعبتها الأمواج. كيف أمد الجسور؟ على أية أساسات أشيدها؟ سمعتك صوتك كأنه الصدى والهدير. وأنا ما زلت سجين الشط حيث أنا، كلني رغبة للعبور إليك، ولا إمكانية عندي إلا أن آتيك ماشياً وعلى المياه. لكني في كل لحظة أكاد أن أغرق. مد إلي يمينك، وبخني على قلة إيماني، ولكن دعني أعبر إليك بدون شراع، بدون مجازيف. لماذا خلقتني؟ لماذا خلقتني؟ كم من المرار أسأل ذاتي هذا السؤال، ومع الكثيرين لا نعرف الجواب. ولماذا نطرح السؤال؟ وأنا راكع أصلي لك، عرفت أنك خلقتني لكي أتطور
وأكبر إلى آخر لحظة من حياتي. بدونك أشعر بعذاب الموت في كل لحظة، وأنا أحب الحياة، أحبها تنمو في ذاتي وتتسع. لقد علمتني كيف أكبر يا إلهي. بالمحبسة نكبر، بالإيمان نكبر، وبهما أسير نحوك ومعك، وتكون حياتي ممتلئة بالفهم والحكمة. أطالبك بحريتي في كل لحظة، وعندما أنالها أحس بذاتي وكأنني في العراء. أتكون قيود الحرية أقسى بكثير من باقي القيود؟ لا أريد حرية تأتيني من الخارج، أنا أريد حريتي في القلب والضمير والتفكير، حرية المواجهة معك والإنصات لصوتك والتمتع بأنوارك، الحرية الحقيقية المملوءة بالحب الحقيقي والفرح الحقيقي والسعادة الحقيقية. أنت حريتي. نحو أعاليك تتجه عواطفي، فيسقط مني الوجع وتتلاشى العداوة وتضمحل الخيانة، فأفرح. يمتلئ قلبي صداقة فلا حسد ولا كراهية. أقف تجاهك وجها لوجه وأرفع يدي للحق والعدل، فأفرح. تسير الرقة في كياني فلا أراقب الناس وأحكم على طرقهم. يتغير باطني فينطق وجهي بالحق، فأفرح. أمنع لساني من التسلط على الناس، وتكون كلماتي قوتاً للمحبة والوفاق. أثق بك فأكتفي، وتبتلع القناعة الشره وأزداد حياة. فرحي أنت، بك أتنقى من ذنوبي وأشفى من خطيئتي. دموعي حولتها إلى وهج ابتسامة لا تذبل، لأن فرحي بك لا يزول. كم أتمنى أن تسمع الزفرات العميقة والغصات الملتهبة وخيبات الأمل الموجعة، المصحوبة تارة بالصلاة والاستسلام إلى مشيئتك، وطوراً بشك كبير فيما تقرر لنا وعنا. كم أتمنى أن تكون الضيقات كلها وما نعاني من جرائها على صلة بالخلاص، لا أن تكون مجرد ممارسات تخرج عما رسمت لنا. وعلى أكتاف بعضنا البعض ونحن في غيبوبة مميتة، كم أتمنى أن تعطي ذاتك الوقت الكافي لكي تتأمل لهب الشموع المتأرجحة المضاءة من جماعة سمعت تعاليم إنجيلك وقبلت صفحات إنجيلك وآمنت بأسطر إنجيلك، واقتبلت الزفرات العميقة وخيبات الأمل الموجع والتهميش، فتحولت صلاتها إلى مناجاة حية وإلى حوار معك، فاعتصمت بك وأبت أن تنظر إلى الوراء، لأنها تصغي إليك وتسمعك وتحبك. ابتسم يا الله، فالأطفال يصلون لك، يفتشون عنك، يخاطبونك ويحلمون بك، يعرفون بأنك البداية والنهاية دون أن يعلموا ما معنى البداية أو النهاية. لحنانهم تبتسم يا الله، لصدقهم، لمحبتهم، لبراءتهم، لجمالهم تبتسم. أعطهم أن يكبروا بالقامة والحكمة والعلم. ازرع في نفوسهم معاني الخلاص والفداء، فينمو إيمانهم بك ويكونوا لك تلاميذ البشارة. إنهم يحملون صورتك بالبهاء، على وجوههم مسحة ألوهة عجيبة. ابتسم يا الله. هؤلاء الأطفال
لن يطلبوا منك الجلوس عن يمينك أو يسارك، لأنهم في قلب الملكوت يلعبون.